هذه الحادثة وقعت في 59، وكان بطل تاعها سي عبد الله. هذا السي عبد الله كان يخدم عند ال colon في الداليه في هذاك الوقت. في هذاك الوقت عبد الله هذا كلا بزاف هذاك النهار. شا يدير؟ يدخل في وسط الداليه ويعطيها بخريه، حاشاكم عظم عافاكم. يتلاقى مع المجاهدين الاحرار يحروا البلاد، يحروا البلاد. قالوا له واش بيك الحال السي عبد الله؟ قال لهم راك تشوف واش صار فيا، ال colon حرش عليا الكلب على خاطر شخريت في وسط الداليه. قالوا له ما تفتخرش، ارفع راسك ارفع راسك ارفع راسك، الجزائر قريب تستقل. وخرا وين حبيت، اخرا وين حبيت، اخرا وين حبيت.